هسه قمت اقول لكم انا مو عراقية، انا كرديه، كرديه انتمي الى كردستان. والله العظيم قامت النخوه العراقيه، شفت ال social media كلها مشكشقتها. قلت لا، بنت بلدي، اذا ما حد يوقف وياها اني راح احارب الكل. مسكت الدواء شكشقتها. لا، وشكشكت شنو؟ اني كصاحبة live، اني دعمي كله العراقي ما يدعمني، اني دعمني خليجي، شكشكت الخليج كله. الله، كان عندي واحد اسمه ماكس، خرب عرضه ذاك، فظيع، رهيب، مرعب بالدعم. خسرته من ورا ما شكشكت الخليج. ما كنت ما اعرف، هو لو قايل لي من يا دولة كان قفلت حلقي. كميك جاني ليه ما شكشكت الكويت، كان يسوي: ساندرا احترمي، تراني من الكويت. لا، بعد وقت سامحتش، خلاص حياتي انت. والله شكشقني شكشقني، والله العظيم سويت سواية على مودها. ما تستحين من امك؟ جاردن جاردين ام الهلس، ليش عود استحي من امي؟ شو مسويتني؟ نازعه فاتحة لش live، دا اموط واني فاتحة live، استحي من امي ليش؟ يما شو مقدمت لش محتوى؟ اللبس اللي لابسته اطلع بيه بالواقع وبالمواقع، الحكي اللي احكيه بالواقع بس ما احكي بالمواقع، بالمواقع، بالواقع ما احكي، لان ما اتعرف على هيك نماذج قذره. بالواقع عندي ناس راقية، مو مثلك يا جاردن، ما اعرف جاردن اي شيء من هذا الميول. حياتي اللي نزلت شوارب، شكرا. خلي تولي تغار من هاي. ادري متى حنشوفك محجبة؟ دخيلك، مرة تناقشنا بالموضوع، واحدة من صديقاتي تحسست، قالت عتلقحين كلام. كل اللي قلته 99.9 من المحجبات حجابي يصير زبايني. زعلت، قالت: شنو قصدك؟ تبسمريني انه اني مو شريفة؟ واني قلت اني اقصد ما شريفة، واني بداخلي نعم قصدت شيء. زعلت علي وخلتني اعتذر منها وظليت ابرر لها، مع انه حكيت المنطق بصراحة. تاكل ذراع وتقول وين ضاع بشرفي. هسه تروح تعلق على story، الطب تحكي وياك قبل تقول لك عجبنك. حاضرة أبوها وأمها من الانستغرام وتروح تنشر صورها كلها بدون حجاب. تجي خبصتنا، اني ماخذه على خاطري. ساندرا تحكي بشرفي، اني احكي على شرفها. فلهذا لا تفتحوا الموضوع على الحجاب. كم مهرك؟ اني كم مهر؟ يومي يصرف علي، يومي يصرف علي بشرفك. اني من اتعلق بيك، اني شوف انت ما تخسر من اقول لك موجودة بال live يبو، موجودة. ما أقصدها هي، ما أقصدها هي، نقصد ذيك اللي قاعدة بأربيل. ما أقصدها هي، ذيك اللي بأربيل طلعت موجودة بال live. اللي بأربيل، بأربيل، أقصد هاي اللي بأربيل. WWO، thank you. ايه، وين كنا؟ قلت لي كم مهرك؟ بطني او ابوسها لبطنك. انت اصرف علي، بس اتعلق بيك، بس تشوفني قمت اسوي أو أو أو. انت هنا وقف صرف، يعني هذا فعلت وضعية اني تعلقت بيك، فعلت وضعية السجادة. خوني ولا تعوفني، هيني ولا تعوفني، ذلني ولا تعوفني. انت من تشوف هيك من الحديث مالتنا قوس يطلع هيك صوت نباح، انت خلص وقف صرف. انت اصرف من البداية وراح تشوف بسرعة تعلق. ترى ما كلفك هواي، بسرعة تعلق. انت بس شوفني اهتمام، بسرعة بسرعة يتفعل عندي وضعية الكلب. تقصدين زينة العبيدي؟ أقصد زينة العبيدي بشنو؟ ما فهمت، ما فهمت شو دخل هاي البنية. معوزة حنان ساندرا. يا عمري أحمد الهلالي، تفهمني، تفهمني أبو شوارب. تحياتنا للضباط. حياتي ثامر، تحياتنا للضباط. جسمك يخبل أم الهلس. وين انتي هسه ساندرا؟ حاليا بالبيت. ليش كل ما تفتحين بث لابسه نفس القميص ما ادري التيشيرت؟ توحيد يعني، شو تريدين؟ شو تريدين؟ يا لون البس لك؟ ها WWO، thank you. شو تريد؟ روح علق لي على الفيديو مالتي، قل لي ساندرا لو سمحتي ال live الباكر اريد شي تلبسين. ابشر، عين غطا وعين فراش. اطلبوا امنياتكم بالفيديوهات مالتي. اكثر لون يتكرر بال comment بالفيديوهات مالتي، اقعد اطلع صاعده stage اني من الاسود اللي عاد تنزل والبرافز. تريدني يوميا طلعت لك بفستان؟ هو طالعه للجيم، دا اشيل اثقال. انتي صريحة بس ما بيها ريحة. شنو هجمة الكلاب هاي النازلة علينا؟ يابا قلنا لكم وفاء كلب، بس لا تلقحوا لي بالكلام هيجي كل شوي منزلين. خلصن الهدايا، اكو بزازين، اكو اسود، اكو اكثر من حيوان حاطين لك. ليش تلحون على الكلب؟ ايش بيكم هجمة الكيكية علينا؟ هسه واحد يفضفض لكم. خرب عرضكم، بس تفضفضين شوية نشخوش بالسهم. خاف من صديقك، من عدوك مرة، ومن متابعينك ألف مرة. مناويح، قلنا لكم وفاء كلب، عندنا غير هدايا. W W، thank you. الحوت حوت، غزالة، زرافة، ألف حيوان اكو. ليش من قلت لكم عندي وفاء كلب قمتوا تنزلوا لي الكلاب؟